كيكة طبقات الأوريو الباردة من دون فرن، والأحلى من هيك بس ب3 مكونات. ما بتتخيلوا قديش سريعة وهينة. فيكن هلأ تحضروا الفيديو وتقوموا دغري تحضروها. السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. أول شي بلزمنا ظرف دريم ويب أو الكريم شانتيه البودرة. بدنا نخفقها مع نصف كوب من الحليب السائل يكون بارد كتير. بدنا نخفقن لمدة 4 دقايق أو أكتر شوي حتى يصير القوام متماسك وكريمي. إذا بدكن تستخدموا الكريمة السائلة للحلويات يلي للخفق، بتستغنوا عن الدريم وبتستغنوا عن الحليب، بتستخدموا بس نصف كوب من الكريمة السائلة، وأكيد بدها تكون كمان كتير باردة. منحط الكريمة بالكيس حتى نسهل توزيعها أكتر، لأنه الأوريو حيكون مطحون مش حيكون قطع كبيرة فبيتوزع بسهولة. للأوريو بيلزملنا 6 أكياس من الأوريو، كل كيس بيحتوي على 4 قطع. بدنا نطحنه بشكل ناعم من دون ما نشيل من جواته أي شي، دغري مثل ما هو بدنا نطحنه. ما تشدوا كتير كتير بالطحن، المهم نشوف هيدا الشكل بيكون تمام. بالصينية اللي بدنا نستخدمها هون عم نعمل نحنا كمية صغيرة، يعني صينية صغرورة مش صينية كبيرة. فيكن تضاعفوا الكمية انتو إذا عبالكن صينية أكبر. منحط أول طبقة من الأوريو، منمسدها شوي بإيدنا، ومن فوقها منحط الكريمة اللي عملناها ومنوزعها. أول شي منوزعها بالكيس، بعدين منمسد بالملعقة. هيك أسهل علينا أنه نحطها بالكيس كرمال ما نخلي حبات الأوريو أو قطع الأوريو الصغيرة تتوزع يمين وشمال. من فوق الكريمة كمان منحط طبقة تانية من الأوريو المطحون. هون ما في داعي كتير نضغط أو كتير نشتغل بإيدنا، بس هيك تمسيدات خفيفة يدوب، يعني كرمال ما ننزع قوام الكريمة اللي تحته. نتأكد إنهم توزعوا تمام. نرجع منعيد طبقة تانية من الكريمة. نرجع كمان بالملعقة منوزعها بالتساوي، منتأكد إنه كل الجوانب أخدوا كريمة بالتساوي. من فوقها منحط طبقة الأوريو الأخيرة. منوزع الأوريو منيح، وبعدين بإيدنا نعمل تمسيدة كتير خفيفة كمان من دون ما نضغط على الكريمة، بس تنتأكد إنهم توزعوا تمام. وهلا منفوتها على الفريزر 30 دقيقة حتى تبرد بشكل كامل وبتصير جاهزة للتقديم. وأكيد إذا ما بدكن تقدموه دغري فيكن تحطوه بالبراد مش بالفريزر، بيقعد عدة ساعات وبعدين بتقدموه برياحتكن. هيك صار الحلا جاهز للتقديم. شايفين قديش أخد وقت منا؟ ما بياخد أي وقت ولا أي تعب ولا أي جهد بالتحضير. دغري بيكون جاهز عنا وبس ب3 مكونات فقط. هيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم. إن شاء الله يكون عجبكم، بتمنى منكم تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا.